عزيزي المعلم، الانتخابات تكون في 8 فبراير في باكستان، فأريد أن أصوت لعمران خان. يا خزيمة، اترك عمران خان، بل أنا أصوت لنواز شريف، لأنه حينما يأتي وهو يعمل أعمال البناء في بلد كثير. يا عبد الرحيم، دعه، بل أنا أصوت لزرداني لأنه أقوى من الجميع. اتركوا يا طلاب، بل أصوت لفضل الرحمن لأنه عالم جيد. يا أولاد، التصويت ليس أمر دنيوي فقط، بل التصويت أمر شرعي وفريضة دينية، لأن في التصويت 3 حالات: الأول الأمانة، والثاني الشهادة، والثالث المناصرة. هل يجوز لك أن تشهد على المعتدي؟ هل يجوز لك أن تصبح شفيعا للمعتدي؟ هل يجوز لك أن تدافع عن المعتدي؟ هذا لا يجوز. وتقول لنا الشريعة أن نثبت لرجل صالح وأمين، ولا أنذر رجلا صالحا إلا الشيخ فضل الرحمن. وجربنا من 70 سنوات باقيين السارق، اللاعب، التاجر، لكن ما جربنا عالما مرة واحدة. لماذا؟ فعلينا أن نجرب في هذه المرة لعالم جيد وهو الشيخ فضل الرحمن. فعلينا أن نثبت للشيخ فضل الرحمن لأنه هو صالح أمين عالم جيدا. عفوا يا طلاب، إن شاء الله نصوت للشيخ فضل الرحمن حفظه الله. يا طلاب، ما رأيكم؟ هل تصوتون للشيخ فضل الرحمن أم لا؟ نعم.